عايزة تعملي حاجة سريعة موفرة طعمها حلو جدا، هشة وخفيفة جدا، تنفع للفطار، تنفع بين الوجبات، تنفع طول اليوم. حاجة كده ملهاش حل وسهلة جدا ومقاديرها خفيفة وموفرة واقتصادية على الآخر. وإيه رأيكم في شكلها في منتهى الجمال؟ هاتي ربع كيلو من الزبدة الطرية، نزلي عليها ربع كيلو من السكر البودر، اديهم تقليبة كده بالمعلقة الأول، وبعد كده اشتغلي بالمضرب الكهرباء علشان السكر ما يطرش منك كده في المطبخ ويبهدلك الدنيا. هتضربيهم لحد الزبدة والسكر ما يسيحوا مع بعض، وجهزي 4 بيضات بدرجة حرارة الغرفة، وانزلي بكل بيضة تدوب تنزلي التانية وراها. بعد كده نزلي 2 باكت من الفانيليا، جهزي بقى المواد الجافة بتاعتك. 1.5 كيلو من الدقيق جميع الأغراض، عليهم كوباية من النشا، باكت من البيكنج باودر، معلقتين كبار من لبن البودر. قلبي المكونات الجافة مع بعض، وبعد كده هننزل بقى الخليط الطري اللي احنا عملناه، اللي هو عبارة عن زبدة وسكر وبيض وفانيليا. هنقلبهم مع بعض، وبعد كده هننزل عليهم كوباية من اللبن الحليب، وكوباية اللبن انزلي بيها تدريجيا على حسب نوع الدقيق. هتطلع عندك عجينة طرية وتكون حلوة كده، ما بتلزقش ولا حاجة. هيديكي كمية حلوة، 1.5 كيلو دي هيدينا كمية ممتازة. هاتي صينية واديها دهنة خفيفة قوي من الزيت، وهنبتدي نعمل كور قد ايه، قد عين الجمل كده، او حسب الحجم اللي انت عايزاه. كور صغيرة طبعا، ايه تشكيل سهل جدا، ولا محتاج اي قطعات ولا محتاج حاجة خالص. احنا بنعمل حاجة سريعة بدون اي امكانيات، بس سيبي فواصل حلوة كده كويسة بين كل كرة والتانية عشان هو هيكبر معانا وهينفش معانا. اي حاجة بقى واضغطي بظهر معلقة، اضغطي عليها بططيها بصوابعك كده، اضغطي عليها بططيها. المهم اضغطي عليها وبططيها، خليها عاملة زي القرصة خالص الصغيرة قوي، او البسكوتة المدورة. مفيش اسهل من كده يا جماعه، والنتيجه حلوه قوي وطعمه جميل جدا وخفيف وهش. هندخله في فرن على درجه حراره 180. هو الصاج بياخد بالظبط حوالي 15 دقيقه، وبتشغلي فوق وتحت وفي الرف اللي في النص. بعد كده هو بيطلع بيدينا بقى التفتحات الجميله الحلوه دي، وتديكي بسكوته هشه وخفيفه جدا. وبعدين بيعلى تاني في الفرن معانا زي ما انتوا شايفين. انا رشيت عليه سكر بودر للي عايز، لان هو 1.5 كيلو عليه ربع كيلو سكر بس في العجين، فبيبقى السكر بتاعه خفيف وحلو للشاي. عايزه تحطي سكر بودر هترشي عليه، عايزه تخليه زي ما هو من غير سكر للناس اللي ما بتحبش السكر. لكن هو في الاخر طعمه حلو جدا وريحته حلوة قوي وهش جدا وفي منتهى الجمال. هو اختراع يا جماعة، جربوه هيعجبكم قوي، وخصوصا مع شرب الشاي، شاي سادة، شاي بلبن، هيبقى في منتهى الجمال. انا خليت جزء من غير سكر للي عايز، وجزء رشيت عليه سكر بودر، والتسوية بتاعته سريعة وما بياخدش وقت خالص. و1.5 كيلو دقيق بيرمي معانا ما شاء الله كمية حلوة. مكوناتنا بسيطة جدا، وما تنسوش اللايك، ما تنسوش الشير والدعم والاشتراك.